السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم ابراهيم طه. اليوم جبت لكم موضوع ساخن بزاف كيهضر على اخر تطورات الحوار الاجتماعي في المغرب والالتزامات ديال الحكومه مع النقابات واصلاح مدونه الشغل والتقاعد. هذا الشيء ماشي غير نقاش عابر، بل قرار غادي تاثر بشكل مباشر على حياه العمال والموظفين والمتقاعدين وحتى على المقاولات والاقتصاد الوطني كامل. اليوم غادي نفصلوا لكم في الموضوع بتدقيق وباش تفهموا شنو الواقع وشنو المقترحات وشكون رابح وشكون خاسر من هذه الاصلاحات. تابعوا معايا للاخير حيت غادي تكتشفوا حقائق لاول مره، وغادي نزيدكم معلومات موثوقه من مصادر رسميه وتقارير دوليه. وقبل ما نبداو كيف العاده ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو الفيديو باش تعمل فائده وعلى بركه الله. وقبل ما نبداو في المستجدات اجي نرجعوا شويه للور ونشوفوا الخلفيه العامه ديال الحوار الاجتماعي وكيفاش بدا الحوار الاجتماعي في المغرب من التسعينات وشنو دار الاتفاق ديال ابريل 2020 والزياده في الاجور والحد الادنى للاجور، والاتفاق ديال ابريل 2024 واللي كان فيه التزامات كبيره خصوصا على التقاعد ومدونة الشغل. واليوم في 2025 جينا للجولة الجديدة اللي كتكمل المسار والتزامات الحكومة بخصوص مدونة الشغل وإنشاء لجان متخصصة كيشارك فيها النقابات وأرباب العمل والحكومة، والهدف يلقاو صياغة توافقية في التعديلات مثلا العقود الشغل المؤقتة وحقوق المرأة والحماية الاجتماعية. وتقرير منظمة العمل الدولية اللي أكد أن المدونة الشغل خاصة تطور باش تجاوب مع التحولات الاقتصادية والرقمنة والعمل عن بعد. وشنو كيطلبوا النقابات؟ ضمانات ضد الطرد التعسفي وتحسين التعويضات. وشنو اللي كيطلبوا أرباب العمل؟ المرونة أكثر في التشغيل وتقليص كلفة الأجير. والمشكل ديال إصلاح أنظمة التقاعد القربلة الاجتماعية وشرح الوضع الحالي لأنظمة متعددة سينيسيس والسي ام ار والار سي ار والسي ام ار، وكل واحد عندها مشاكل والعجز الكبير اللي كيعاني منه النظام المدني. سي ام ار والصندوق النقد الدولي حذر منه، واتفاق ابريل 2025 واحداث لجنه وطنيه لاصلاح التقاعد على اساس المبدا اللي تدور في 2024 الانصاف والاستدامه والتدرج. وما نساوش السيناريوهات اللي كيتناقشوا بحال رفع سن التقاعد ل 63 و 65 عام ودمج الأنظمة في القطب الوحيد عمومي وقطب خاص ورفع نسبة المساهمات. وموقف النقابات رافض أي مساس بحقوق المواطنين، كتطلب الدولة تتحمل جزء من العجز. وموقف الحكومة خاص إصلاح جذري باش ما يطيحوش في الأنظمة في الإفلاس. ومؤسسات الحوار الاجتماعي النظامية والقطاعية الجديد في هذه الجولة ماشي غير اتفاق ويمشي بحاله، بل الحكومة كتلتزم بإصدار منشور رسمي كيعمم على الوزارات. كل قطاع خاصو يدير حوار مع النقابات التعليم والصحة والجامعات. رئيس الحكومة غادي يتبع شخصيا هذه الملفات كما قال، والهدف هو حلول عملية ماشي غير وعود وفضفاضة. وهذا الشيء من المحتمل نشوفوا مكتسبات للشغيلة بحال تحسين ظروف العمل وإمكانية إدماج القطاع غير المهلكل والمياومين وأصحاب المهن الحرة في التغطية الاجتماعية وحماية أكبر من الطرد. واصلاح التقاعد بشكل كيتضمن استمرار المعاشات وتحديدات اللي باقيه مطروحه وكلفه الاصلاحات على ميزانيه الدوله. مقاومه بعض ارباب العمل لاي تعديل كيأثر على الارباح ديالهم، وخلافات بين النقابات نفسها في بعض الملفات، وتخوف المتقاعدين من تقليص المعاشات ديالهم. وبعض البلاغات الاخيره في غشت 2025 بحال تقرير المندوبيه الساميه للتخطيط حول سوق الشغل ودراسه المجلس الاعلى للحسابات حول انظمه التقاعد ومذكرات النقابات الكبرى بحال الاتحاد المغربي للشغل والكونفدرالي وتوصيات البنك الدولي والصندوق النقد الدولي للمغرب. والخلاصه واللي باين لي هو ان المغرب داخل في مرحله مفصليه، يا اما نصلحوا قبل فوت الاوان يا اما غادي نعيشوا ازمه اجتماعيه كبيره. والحوار الاجتماعي ماشي رفاهيه بل ضروره وطنيه. والكلمة الأخيرة كترجع للمتتبع المغربي: واش هذا الإصلاح غادي تخلق توازن بين حقوق العمال واستمرارية المقاولات، ولا غادي تكون مجرد شعارات رنانة لا تثمر ولا تغني من جوع؟ ولو وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش كيف العادة تبارطاجيو الفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.